عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف ما أول حاجة كنبداو بها وهي النشابة، كنشبو يعني هذا هو الداخل، هذا هو الوجه الداخل وهذا الوجه على برا، يعني كنشبو الجهة ديال الداخل. كنشدو القياس اللي حنا ملي فصلنا خديناه هو اللي كنشدو، يعني خلينا 2 سنتيم، خلينا 2 سنتيم كنشدو في النشابة 2 سنتيم، خلينا سنتيم كنشدو سنتيم. حنا كنخلي في الجهة لتحت غير سنتيم، وفي جهة الحزام والحوض والصدر هو اللي كنخلي 2 سنتيم. يعني كيف ما شفتو غنتم غادي كندخل غادي وكندخل حتى كنخرج ب2 سنتيم الصدر الفوق. يعني دابا راه خرجت غير بسنتيم لتحت جهة الجلال، ولكن كنتم غادي كنزيد غادي وكنزيد حتى كنخرج ب2 سنتيم. اول حاجة كنشبو الجلابه كاملة كندوزوها بالنشابه، يعني كنشرعو في الخياطة. النشابه هي الاولى لان الليد ماشي بحال الماكينة. كما شفتو هنا حنا نشبنا 2 سنتيم، شدينا 2 سنتيم في الصدر، التركيز غنشدو غير سنتيم والكتاف سنتيم. غنشبو القدام ونشبو الخلف ونشبو التراكز ديال الكمام باش نلصقو الكتاف ونلصقو معاهم الكمام، يعني نعمر الهبطه. هاد النشابه راه ما كانش بحال هكا، يعني ما كانش كتنشب هكا، ملي كنا تنخدمو اليد ما كانتش كتنشب هاد النشابه بحال هكا، كنا تنتولتوها يعني كنتنوها على 3، يعني كتسمى على 3. هي هادي دابا متنيه على 2 وكنعاودو نزيدو نتنو هادي لداخل كتولي 3. كنا كنتولتو الجلابه، ما كناش كنديرو لها السورجي، كان السورجي قليل هذيك الساعة، ما كاينش بزاف، كاين شي مناطق اللي ما فيهمش السورجي، وكنا تنديرو لها بالطريقة هذه، يعني كنتولتو غير كنتولتو الثوب وكنخدمو به. حتى دابا كاين اللي باقي كيدير هاد الطريقة، واخا كاين السورجي كاين الكليانه اللي ما كتبغيش السورجي يبان في الجلابه لداخل وكيديروا لها هاد الطريقة. كاين البرشمان حتى هو ولا تيديروا ليه السورجي، يعني ما بقاتش ولا زمان السرعة، ولا بنادم خاصو غير امتى تطلع الجلابه، ما كيقلبش على الاصالة، ولا قليل اللي كيقلب على هذا الشيء، ولا بغى غير السرعة وبغى غير يعني زمن العولمة، ولا غير كلشي سريع كلشي رخيص كلشي. كاين اللي كيبغي يطيح ليه غير في الثمن ودير ليه الخدمة اللي عجبك، ما كراش هو تلاقي عليه غير بالماكينه. وكيف ما كان الحال الله يحسن العوان كل واحد. يعني حنا دابا نشبنا التراكز، نشبنا التراكز هنايا. انا ما بغيتش نشب يعني الجلابه، غادا نبدا معكم في الدرس مباشره، ولكن بغيتكم تمشوا معايا يعني بمرحله بمرحله، تمشوا بمرحله بمرحله. دابا الا كنتي مثلا مبتدئ دير واحد الطريقه غتجيك ساهله، ما تحاولش تغلط في هاد الامان، هادو الكمام، هذا الظهر، هذا القب، وهذا هو الأمام، devant هو الأمام. يعني باش ما تغلطش الا كانوا الوجه بحال بحال، بغيتي ما تغلطش اللي تعود نشبهم بجوج في جهه وحده، غادي دير لها بحال هكا، يعني غدير لها بحال هكا. اولا مثلا كاينه واحد الطريقه ساهله، بديتي مثلا من الكتف وهبطتي الجهه الاخرى، غتبدا من الجنب وتطلع صافي، ما غاديش يجوك مخالفين. الا بديتي من الكتف، الا بديتي كتنشب من الكتف بحال هكا، من الكتف وهبطتي على التركيز، هبطتي مع الجنب، الجهه الاخرى غتبداها من الجنب بس ساليتي باش غتبدا صافي، غتجيك الطريقه ساهله يعني ما غاديش تغلط. هذه اسهل طريقه. الا كانوا الوجه بحال بحال متقاربين بزاف، ما كتحتاجش تبقى تضيع معاهم الوقت، كتبدا بالكتف وتهبط للجنب، والفاصل الاخر كتبدا من الجنب وتطلع للكتف صافي. طريقه ساهله، ما غاديش تحتاج كاع تبقى تقلب في الثوب ولا تبقى تضيع في الوقت ديالك. هنا كيف ما قلنا كنبداو بسنتيم ونتمو طالعين. وهاد الطريقه اللي كتشوفوا هنا راه الطريقه ماشي كلشي كيدير 2 سنتيم، يعني يمكن لك تخلي غير سنتيم واحد وتخدم به كلشي، ولكن تكون ضابط العبار مزيان. طبعا حنا سالينا الجهه الاخرى، قلينا دابا غير الكمام، التراكز ديال الكمام، هذا القب، هادو الكمام غادي نشبو لهم التراكز حتى هما، اولا غنشبوهم كاملين، غنشبو التراكز ونشبو حتى الوساطه، حتى الوسطي ديال الكم غادي نشبو. غادي يبقى لينا غير الدوره ديال الكم او راس الكم، هذيك غنخلوها هي الاخر حتى نبغيو نعمر لكم، عاد نشبوها ونعمر لكم. نتمنى الجميع يستافد من هذه الدورة، هذه هي دورة يعني مهمة مهمة بزاف. لأن الخياطة ديال اليد ولات قليلة. الخياطة ديال اليد قلت شوية. شفتو الكمام حتى هما راه حنا خلينا 2 سنتيم هنا، وغادي وخارجة سنتيم، يعني حتى خارجة سنتيم حتى لراس الكم، يعني داكشي اللي خلينا في الكمام في الستار كنخلوه مع الكمام. هنا كندورو غير بسنتيم بحال هكا، كندورو بها بسنتيم كاملة، كنوصلو غير هداك الوسطي، ولا كنديرو 2 سنتيم وكنخرجو بسنتيم. ما تنساوش تشاركوا الفيديو مع الأصدقاء، حتى الرابط ديال القناة ما تنساوش يعني تشاركوه مع الأصدقاء ديالكم والصديقات اللي بغى يستافد من هاد الدورة هادي. هنا راه شدينا 2 سنتيم، غادي نخرجو بسنتيم. الخيط ديال النشابه راه ما كنشمعوش، ما كنديروش ليه الشمع. خلينا دابا كم واحد وغادي نسالو هاد الحلقة هادي باش غدا ان شاء الله نبداو في المونتاج ديال هاد البياسه. كملنا دابا حنا النشابه ديالنا، دوزنا الكمام، دوزنا التراكز، دوزنا الهبطه، دوزنا الهباطي بجوج، دوزنا الظهر، خلينا غير القب نخلوه هو الاخر. تنبغوا نعمرو الهبطه وغادي نوريكم الطريقة كيفاش دايرة.